حبايبي بس شوفوا واحد قاعد بالخيمة، والخيمة على هيجي منظر قدامه. وعليك توكلت واليك انبت وعلى رزقك افطرت وصومي غدا نويت. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. الحديقة الورا. هو ما لا ايه. هذا حلم. يعني ترى والله مال ماسي. حتى قالت تبكي تريدها. الطفلة تبكي وانت تعزف؟ اعزف لكم، ما تريدون اعزف لكم؟ تعطيه اياه خطية. تفضل كابتن. شوف مهيمن ايش جاب لك. جبت لببي. جيب لا، مهيمن، حول هنا مهيمن، حول. انا حكي مو حكي. حول مصطفى. نعم. وحدة انا وياك، وحدة انطيها أنا مهيمن. وحده انا وياك، وحده انت واني. شلون لبلبي؟ يسمونها هكا يسمونها. شلون كسور مصطفى؟ لا. مليان كسور. لا. وترى كم انا جايبين انتم؟ ترى طاسة لحم. لا. صباح الخير حبايبي المتابعين، رح ناخذكم اليوم بسفرة تخييم، باكر نرجع. خليكم ويانا بمناسبة أعياد نوروز. كملنا تعال شوف. كملنا العدة مالتنا شو اسمه هنا الخيمة والسوالف والكراسي، وإن شاء الله هسه طالعين. هلا ماسي. ادعوا لنا بالتوفيق. صباح الخير. صباح النور. بعدني. ها شنو؟ مال موصل، مال سد الموصل. إيه، بيش هذا؟ هذا ب 6 كيلو. زين. هذا سنتي بيش، السنتي بيش؟ 6.5. 6.5. وهذاك؟ هذا مال لا. مو هذا. نفسه. هذا نفسه؟ سنتي هذا احنا نسميه بالكار، بس هذا سنتي مال بحيرات. بحيرات لو هذا مال سد مال موصل يعني. مو تاخذ شبوط. طبعا هسه احنا بالطريق راح نروح لدهوك، ونخيم هناك بالهوك، فناخذ شيء للفطور. شوف هذا يطلع. شوف. بيش كيلو الليمون؟ 1000 فيصل. 1000 بالعربي. ب1500 او ب2000. هاي جبت شو، نص كيلو؟ ايش قد جبت؟ لا اقل نص كيلو بس على نص. ها توفي. ها. هذا خبز حار. بيش قد بيش؟ 4 مليون بس. خوش خبز جاي من هون كبيره والله. ايش قد جبت؟ 1500. يلا هاي طلع الخبز هسه خلينا. هاي المناظر الحلوة. هسه احنا حاليا دا نصعد على جبل زاوة، نشوف مكان على مود نخيم بيه، على مود نسوي الفطور. وابو مهيمن، شنو تعليقك؟ صباح الخير. ابو مهيمن زعلان، يقول ما حد يسوي لنا ما اشتراك. حد يسوي اشتراك، ما حد يسوي like. لا like لا اشتراك. ليش؟ ليش هيجي؟ دعمونا باشتراك حبايب. مو تدعمونا بالسيارة، هاي like like. like واشتراك. هنا أنا يمكن راح نقعد. لا لا هنا. هنا والله. لا يا هنا على هاي شوية بيها مساحة. مع المنظر. بس هوا عالي. هوا عالي. إيه. ننزل الجو شوي انصله؟ لا. أحلى شيء، أقوى شيء. أقوى شيء هنا. خلوه هنا، خل تقعد ماس. تعال. ايه افتحن. وهذني مالتهن حافظات علقهن بيها، هاي بيها علاق اقعد بالكرسي. هنا يمك. هنا؟ اي. لا هنا. يلا خليها وين يعجبك. ليش راح ينصبها هسه على الهواء؟ لا مو بيها البسامير مالتها. واني راح اظل ارجع لي ورا وهسه القى نفسي جوا بدهوك. هو تلاقات من جوا. هاي منو لامها هيجي لمة فظيعة؟ واخري ماسة. وين الباب مالك؟ وين بابا؟ بابا وين؟ معودة. ماسة راح تنصبها. تعال. اي خلي الوجه علينا منه. لا لا لا، راحت حتوقع. قلت لها كان طارت بدهوك، كان وين دورنا هسه؟ بالسوق. سوق. نلقاها بالسوق. مهيمن. نعم. شندق. هي ما اقدر. مصطفى ارجع شوي، رجعها شوي لي ورا والله شوي. اي ها هي ها هي. زين هسه إيه. شو عوف انا لازمها. جبنا فد حجارتين ثلاثة بس خل اثبتها. هاي جوا حجارة جيبها فد سنتيم يعني هيجي على ماس. إيه. هندسة هندسة، جيب الفيديو وتعال. ايش تدور؟ مو جبتوا شو اسمه كرك وما اعرف شنو. بس ادق بيه كرك ما اقدر ادق بيه، جيبه هنا. وين؟ هنا يمي. بس شيء ادق بيه وين؟ هاي تفتح. راح ما الجنطه مالت الثانية، شوف شو اسمه مالت. هاي الجنطة طارت، هي اصلا ما بيها شيء الجنطة. هاي بيها ثلاثة. طارت عمي. خلوا بيها غراض حتى لا تطير. ما بيها؟ لا ما بيها. جيب الجنطه مال اللحم. اركض اركض اركض. ثبتها منها بالاحجار خلوا. يلا ولد. والله يا راد تشتري اصلية من هذني. هي زمطه. بعد ما اسمع هاي شنو الحجارة ما أسمع. لك اركض اركض. تعال. بس هذا بقى صامد. شو رايك تدخل بيه؟ بابا شو بالاخير هنا هي بهاي من جوا. والله. والله. يعني عوف كل شيء ثبت الخيمة بالحجار. اذا عندك هذني شو يسموهن؟ هذني حرف ال نجيبهن بالعده. الكيات. اي شوف انا افكر. مطر مطر راح. ادور حجار. مع المنظر هذا تمام. ما هسه احسن مكان. ما أعرف شو يسوي. عنا. عادي ويا هذا هو. انا شفت شو اسمه بتاع الهواء. ما احسن ما نايمة قومي فرشي. قوم قومي. ايش نايمة يعني؟ قومي طلعي. شي يطلعها ماسه بعد راح تعصي. قومي وليش قومي. جيبي حبيبي مهم من المخاديد ماما. قومي يا بس. كوش هذا نيجي. هاي واحد كوشة. نعم نعم. هاي واحد كوشة. اعطيني بعد. يلا. قفلت على القضية معي. خليها تنام، طلعيها واحد تتغطى بيها. قفلت على القضية اسمع. انطيها غطا انطيها. اوك ماسه طلعي من هناك طلعي. راح يعطيك. قومي قومي حطي لي غطا. قومي قومي. انا ماسي. يعني قصدك هاي الحاكية كل ما اطفي الكاميرا تطفى اشعلها من جديد؟ اشغلها؟ كاميرات. يعني مثلا انت راح تسوي لقاء وياي انت. ايه فلازم تشغليها. زين هذا قليل بين جبلين شنو؟ وين؟ يمك. هذا وادي حوران. عشان بدك. ها هذا اللي اشتريناه. والله خلينا نجربه عملي لو لا. لا نظري. لا صدق. لا، بيه بشار، بيه بطقاقه. والله زين، يسوى 5000، يسوى لو ما يسوى، خاف يسوى 1000. هو جرته كافي. خاف يسوى 1000. هو جرته كافي. ما جرت ايش قلت لك؟ خليكم شوية تستمتعون بمنظر دهوك. والله كبيرة، تطلعنا شوي. طبعا خاف هذا قليل ما يكفي. ما يكفي هذا الزايد. ما قال هذا 15. ايه، هو مرة شوينا عليهم برجر مال جوز الهند طلع يخبط. خلصنا وبعده ارفعها. كيس مالتي مطفية. هسه احسن الصوت. خلينا نجربهن، يمكن يعني ما مقتنعة بيهن ذني صينيات. والله كل حياتنا عبارة عن صين. شو تدور؟ ما تقولي شو تدور؟ لا، ادور لي خشبه. ما انت تلقى خشوة هالصحراء الجاردة. اول ما ناخذ صحراء لازم نلقى خشبة. يعني وين الصحراء بالموضوع؟ بس هدفتين ايش الجبال؟ قاعد احنا بالقمه حاليا. بعدكم جوا. وانت صدقت؟ صدقت؟ يدرون احنا انتم. لقى شيء اكثر وحده مرتاحة، جايبه الارنب مالتها وياها. ماسو. على قولة اخواننا المصريين، اللي يسال ما دي وين ارنوب؟ و subscribe وجرس وكل شيء تسوي، كل فرق تسوي، ترى يعني اداكم ما عاجبني. خطيه مصطفى، هسه احنا جينا طريق كليته غابات واشجار وهاي وخشب مكوم، لو قايل. انا داريت هاي الصغار النواعم حتى اشيل بيها على السريع. تدرون شغله؟ راح يصير الفطور وهو بعد ما شاف. هسه مجهز الفحم، بس شو وقت يشعلها ما ندري. ها؟ انت مجهز الفحم، طبعاً إحنا شو وقت تشعلها ما ندري. كل ما نجي ناسين فد شيء. اليوم نسينا الميز، اليوم قلت لهم صعدوا الكراسي، صعدوا الخيمة، نسوي الميز ونسوي الكيس مال الماسة اللي بي حبشكلات مالتها، حليب والبسكت هذا كله عارفين على هاي اكتشافات بالسيارة، كل شوي نتذكر. قنينه مال جداحه نسيناها. انت جداحة هم. يلا تون، شنو رأيك بالمكان الحلو؟ طبعا مصطفى من صورني. هذا هنا نطلع على سرسنك، على سرسنك، على قبل هناك على من تصور المكان هو مصور ديري. صارت الشارع من هناك توك. اي، هاي من سرسنك. من هناك سرسن قبل. يصور عليه منا الصبحة نطلع قبل على زاخو. ف احنا هسه ما اعرف مقررين ورا الفطور اكيد راح انزل للسوق، يعني نبقى للصبح هنا، واحتمال يعني نأجر فندق نبات فيه. من وين؟ ورا الفطور. نبات بالخيمة عيني. يا خيمة نبات. بالخيمة عايشين هاي العاد، عايشين هاي. آه. ايه، بس مو بهذا المكان، غير المكان. نريد نروح السوق. وين؟ ننزل. سوق جو. ممنوع السوق، ماكو، ممنوع السوق. بعد شنو؟ ممنوع السوق. روح انت يا ابويا، انا ابقى بالخيمة. لا، هو اصلا السوق ممنوع. ليش؟ هو ممنوع. ها. يسار ويسار كلهن ما يصير. ممنوع التخييم وممنوع السوق. ممنوع السوق، ممنوع، ما رطب للسوق هم قايلين. زين، وباكر انت شلون تحب السوق؟ باكر ان شاء الله تطلعون نطلع لهم يعني. هوك. لا، دهوك. احنا هسه احنا وين؟ بالموصل؟ هسه دخلنا يمكن كركوك. ممنوع ممنوع. هسه احنا ببغداد. نروح الزاخو باكر. نروح هسه شو بدنا؟ نروح الزاخو لو نروح شو اسمه. جزء طلعت تركيا. نرجع من على سرسن. جزء طلعت تركيا. ونروح نبدل ماكينة لو عادي يعني. إيه، عادي. متعودين. يقول لك لا يلدغ المرء من جحرين مرتين. لا عادي، انا ادق 400 مرة كلش طبيعي، مو آه. مشكلة. عادي عادي. لا والله ما هي بعد توابت، اشوف لكم غير مكان احسن. غير دولة. هسه ما لقيت شغل عاد. يا معودين، هسه راح اشغل طول عقب المجال. ما نشغل. خليكم وياي. هو شنو ما غسل هالسمكة؟ يعني ما اقدر اجي قدامك، اذا اتقدم خطوة يصير بنص دهوك. ايوه، تلقاك من ذاك عادي. والله. يا ما شاء الله، تدري هاي اول مرة انا راح اكل شبوط. لا. والله ما ماكله قبل. خفوف. يعني حتى مشوي ما ماكله، كانوا يجيبون هذا البز نقليه. هو هذا نفسه من يكبر يصير بز. ايه، بس تازه بابا. زين. ايه، لو ملحيها حتى يطلع الدم مالتها وهاي. هاك هذا الملح. تريد ليمون هسه لو بعدين؟ بس افتحها مصطفى. تشتمي ريحتها. ايه، ترى ناكل جوا بالخيمة، ناكل بالخيمة جوا، لأن بدا يبرد الجو. لا، قام يبرد الجو. سوى الهواء رايح لو هيك. عشوائي. سوى خيط اللي يعرف الهواء وين رايح. مصطفى، راح اقول لك شنو ناسين. برميني برميني. ناسين صينية. لا، نحلها الصينية، هاي مو مشكلة. أزمة الصينية مو. اي، أنا فكرت، والله أنا فكرت. خلي كل شيء ببالك، يعني فكرت. والله في داعي الكرك. راح تحرقه؟ راح تحرقه؟ شنو؟ كرك؟ حديد ما يحترق هذا. يلا حبيبتي، هسه انت خذي راحتك هنا تونسي. نخلي قوري هم. هسه خليك طريق. البصل والطماطم. بس انطوني مجال. هذا المايك دا يضوي لي يمك لو لا؟ امسح ايدي، امسح ايدي، هسه بس خل امسح ايدي وبعدين اشوف. اقول لك. ها. الساعة الساعة 5؟ يمكن. يعني ساعة وربع هيك. ما تنزل الساعة، ما تنزل. اي، تقريبا قريبة 5 هسه، 5 وشوي. صوت الجامع ذاك اللي هنا. ايه، مولين عاليين. خلينا نقربه نشوف يبين. هذا كانت فوق كبيرة بس صارت صغيرة. مع الغيم، ترى اليوم اكو مطر. لا. اي والله، عاد لا، ليش داك؟ يا معود، حتى لو مطر، هاي خيمة مطرية نقعد فيها. هسه استلمتي واجباتك انت؟ اي، خليني احط القوري هم. بس فوري، بالعكس ترى صار بيطين البطل. هسه هذا حتى نذبه البطل بعد. لا خطيه، بطل اصلي هذا. هذول الجماعه هنا يقول لي لازم بالشز بعد خلي مي. لا، هاي هو بس انا. بعد بعد بعد، خلي مي، انا اشرب شاي هواي ترى. اي والله هواي صار. والله مو هواي، مره ما بي ربع استكان. ليش تخليني احكي قدام التصوير؟ ليش تخليني؟ والله ما بي ربع استكان. يلا. ديري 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 خلاص راح نذب البطل، اظل حارب البطل وين اودي؟ بس قولوا لي وين اودي البطل، يلا. ايش يقول لك هذا الولد؟ يقول لي بال7 لازم تشعل النار. يقول بال7 ليش شغلتوا نار؟ بال7 يلا. قلت له مو درد اسوي فطور اني هسه. ايه. كان يقول لي لا، بال7 تشعل على مود نوروز. اليوم ليلة نوروز، اي. هاي طماطم احطها بالشيشة. بالشيش، اي شيش مال كباب جبت لك اياه. اي، هذا نخليه هنا الشاي. هسه راح يستوي راسا طبعا، لان النار قويه كلش. راحت الصينية مالتنا. راحت الصينيه، طبعا هاي الصينيه تحوير صارت، هسه نخلي بيها سمكه هاي، بس احنا نخلي سمكتنا بصينيه بلاستيك. اقول لك. ها، قولي لي. تركيا ايش قالوا لي؟ ايه. قالوا لي من نمت يوم ما اسوي المستشفى، قالوا. ايه. زين السبب شنو؟ ايه. قالوا الام هي تلاقي الحلول. زين. بالترجم، ما ترجم لي المترجم بوقتها. قال هي الام تلاقي الحلول. زين. وانا لقيت لكم حل. هي المشكلة مو الام لاقت، انا اللي لاقي الحلول مو الام. احنا. وكلام امي اني. انا قلت ايش فكرت؟ قلت جايبين صفرة، اخلي صفرة على شو اسمه؟ طبعا هذه الفكرة بكتيها من عندي. اخلي الصفرة هنا. اي فوقها قرصة خبز وخليني السمكة. شكو خلي قرصة خبز؟ راح ناكل السمكة. قبل كل شيء. يعني عادي، هذا ينكل كل شيء من عنده. لا ما طارت، لحقناها باللحظة الاخيرة. راح توقع والله. هسه راح اشيلها. اعطيني التليفون خليها عندي. هيك احسن. هي مضبوبه لو لا؟ مضبوبه لو لا؟ مضبوبه هي. يا هاك البصل. شوف له مكان. يمكن دا اصور غلط. هذا المهم النية. ظرفتي البصل؟ لا. هاي سكينة هسه نزرفها. وين؟ نعم بالحافظة. يعني اكو وحدة لخ. اكو وحدة لخ بيضة. بعد صوت الكرتون مال الماسي. عادي عادي. هاك التليفون خليه اسوي طماطم. الفلفل ما جبت له شيش. جيب الشيشة انا ما هذا ترى مو واحد. واحد معود. خلي الفلفل ويا الطماطم. لا حطيت. خلي الفلفل ويا الطماطم. بصل ونحطه. يلا بس سوي على السريع شو اسمه الفلفل. لا كان غاسلتها الطماطم. كلها مغسولة. هو هسه المشكلة مو هنا، الليمون وينه؟ طبعا هاي برتقالة مدري نارنجه. نارنجه نارنجه. جابت لنا بعد حبش قالت. فلفل إله وقطع ليمون. لا هذا ليمون. احسن شغله. اي. بس هاي بعد لها شوية، اعطينا بتاعتي جوا. درجة على النار، هاي ذني مستويات اثنين. شوف البصل شنو موقفه. البصل دا يفور. اول مرة اشوف بصل يفور. شو والله؟ خلينا نشوف السمكة. اي ها هي بعد طلابه خطيه. لا البصل. يلا. هاي نشيلها. اي. زين. خوش واحد طبعا، هسه بنرجع اشتري بعد من عنده. اي بكل مكان مسوين عليه عروض ترى. نمخر هاي. نمخر هاي. خليها هيك. هاي ليمونه. اول صح نجيب الليمون. ما يحتاج نلفنا ما شاء الله اليوم الهواء كثير. ايه اقول له الهواء عشوائي. ادري تصوير فيديو هو. يقولون هسه هاي بالسبعة العصر، هاي هنا كلها يشعلون النار ويبدون اطلاقات نارية مال صعادات، يعني اعياد نوروز. قالوا بقى فقرة راح اسويها هسه. ايش راح تسوي؟ هي هاي يطيب السمكة. تشتمين الريحة؟ دا اشتم، متت من الجوع. الطريقة البغدادية الحقيقية طبعا، لا صلصة ولا تتبيلة ولا حاجة. هو بس بلح وليمون. هي السمكة نوع السمكة. طبعا هاي أول مرة أني ما أسوي صلصة. طبعا. أريد يعني صدق أشوف بس ملح وليمون. تعرفون الفقرة الثانية شنو هي؟ إيه؟ ما تعرفوها. هاي الليمونات راح ينضمن. إيه. تنكل ويا الفطور. ايش تاكل منهن؟ اموت عليك. هذول طبعا بالخيمة مهيمن وماسة شبعوا عراك. صارت بوكسات جوا. بوكسات صارت. علينا. هذا يقول ليش نزعتي جواريبك، وهذيك تقول تعيط عليه على التليفون. چق چق چق، شنو ما سمكة؟ قامت چق چق. والله صدق مصر وين الكيس مالت شو اسمه؟ خليها مش هسه تجيب الشاي. وين اخليه؟ حرج بيه. خلي بهاي وين ليمون؟ طلع ليمونات هنا. هي مو عندنا رارنجات؟ اي طلع الليمونات. اي ليمون شقيها اريدها. خليني هنا ثانية بعدين اطبخ. خليها ويا صندوق الماء. هاي الليمونه ويا صندوق الماء هم هنا. اخذ بس عليها انا. لا خطيه. ايش نسوي؟ كله يطير. بس خوش شوي. هذا خوش بحر صدق. لا بس اصلي اغشش انا؟ نعم اغش. 83 سنة انا اشتغل شواي. باع الريحة، اشتمي الصوت. زين ليش ما اخليها وقشرها ناكلها؟ ها؟ هي وقشرها. لا ما حلوة. ظلون يقشرون؟ عادي ما عليه شيء. خلينا نشوف ايش راح يصير، بين ما تكملين هاي مالتك العملية. شوف السمكة. Full option. هذا الكرك ابو 5000 والله فعال. وهاي دهوك. اظن هسه راح يأذن بعد يمكن فد ربع ساعة يشغل. أكثر والله. هو ستة وثلث مو الفطور اليوم؟ والله هسه يشوف على الاذان. يعني بالنسبة لي اعتمد على الاذان من يأذن. لا مو احسب الوقت مال السمكة بعد. خلصت طماطاتك؟ بعد البصل. بس البصل؟ شنو هذا؟ شنو؟ مو كان يفور قدامك؟ لا طالعين ذيك السكينة من المنشار. هاي احلى. ايوه بعض. هسه نعوفها هيك. عاشت ايدك. خلي بعد عليها ليمونه؟ والله ايش تقول؟ ليمونه مع شوي لخ. هو الليمون صراحة انا شو مو كلش حامض. ها؟ تريد تحط رارنج؟ لا. خليها على كيفها بين ما يصير الفطور. تشكشكها؟ لا. بس شو نسوي لها بقى هالحركه بقى؟ شنو؟ مهم نظارتك وين؟ ها؟ جيبها. هو مهم مشتري النظارة مال نصرت. طبعا سدد هوكي هناك هذا الاتجاه. هاي البحيرة إذا تبين من هنا، هاي البحيرة مال سدد هوك. هذا السد. كيف نروح لباكر؟ ترى مفتحين للصبح. لا يعني هو جزء. هي سدد هوك اصلا بالليل. لا يعني البحيرة مو السد. فوق. اعطيني. يا الله. وبالنسبة لها ما تقبل تقعد، قومي عيني كابتن. خبلتني. استغفر الله استغفر الله. اهم شيء الخبز جبته يعني من شو اسمه المنطقة؟ هاي السكينة هنا بيضة وين؟ بالحاكم. ما ادري شو اسمها، تشمه ما ادري شو اسمها المنطقة. ايه تشمه. يمكن تشمه جومه شمه هيك شيء اسمها. يمكن راح ينحضر الفيديو من وراء السكاكين قد ما استعملنا السكين. هاي شو اسمه؟ هاي فرشيه صفرة، هاي طبعا الكابينه مالتنا مال شو اسمه مال التفاصيل مال الاكل والشرب وهالسوالف. ماسي، شنو هاي جواليبك؟ عادي عادي، سياحه. رجعي لي ورا، رجعي هنا. يلا ماس، رجع لي ورا. رجعي لي ورا، يلا. رجع لي ورا. بعد بعد. مهم جيب لنا قلاصات مي همينه. عبر قلاصات مي بابا. حاضر للفطور. وين الصينية؟ هاي صينيتنا. خلي بهاي شيل على عودينك لسه، احطها بالعلاج. اي. شو اسمه، خلي احط عليها صفرة. خلي عليها صفرة، ايه. شنو؟ الصينية. الصينية مالتنا اللي اشتريناها جديدة، اللي نسيناها بالبيت. صاير اداءكم بالتخييم ما عاجبني، يوميا ناسيكم شغلة. احترقت السمكة. ما احترقت. صارت باردة ثلج، كلش باردة. لا، مو كلش باردة. والله ثلجت اني حتى ما اشوف شو لبستها، بس انت مصيف ترى. هو انا دائما مصيف. والله. وانا جدا مصيف. شوف هسه بدأوا الناس يجون. هاي من هنا يمين هواي ناس. هم زين احنا جينا اول ناس، حصلنا مكان. زين، خوش مكان. إيه، عاشت ايدك، عاشت ايدك. مهيمن هلا، عاشت ايدك، عاشت ايدك والله، عاشت ايدك. 3 13 اسوي. ايه، ليش بعد اياها؟ غصب عندي طيحه ثلاثة. دوس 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 منها. راح اشتراها من ابو الكوفي واجى. وخري ماس وتوخري تعورين، وخري. يا جوس يا جوس. وياك مشى؟ ها، دوس. واخري ماسه، والله الهواء كلش بارد. شو ايدك؟ نجيب لنا هنا خش، بدنا نحط. يلا ماسه اوفي. مو لعبة. ما خليك عوفي يا عمي، خليك سرعة، عوفي بس عوفي. خذيها صغيرة، ودي هاي، ودي هاي، خذي هاي هاي. يا جيبيها. كل شيء تريد هي تسوي. هي تسوي شاي على مود الفطور. صغيرة ماس. ما هي صغيرة. يا جيبيها. طولك اطول من عندك. لا تتعور ترى بيها بسامير. يلا مشي. هاي كل هالشغلة هيك بطول الوحدة. هسه هو راح ينزل كليته. شوي لك، شوي لك، شوي لك. عالجوانة، عالجوانة، حتى نشيلها من جوا كافي. كلها على شو اسمه التوديل. يلا وليش؟ هاي. عافية. اي والله هسه يلا قام. اي عشتوا والله، عشتوا. ما صار المنظر اللي وراك. الله بهالغروب. اقعد على الكرسي ماسك. حبايبي بس شوفوا واحد قاعد بالخيمة، والخيمة على هيك منظر قدامه. شنو رأيكم؟ وين؟ هذا ما شايف، هذا مو مالنا. والخاف مالتنا. منين اجى؟ ما لقينا هنا، لقيت هنا. إيه هذا مالتنا. ثاني؟ ها؟ يمكن. شو وقت يوذن؟ أذن، يلا قوموا، يلا أذن أذن، يلا قوموا يلا. يلا. شوف عويل الأذان. يلا. يلا يلا يلا، متنا من الجوع. شوف هاي، شوف هاي الأضواء هسه شغلوه زين، يعني هنا كلها أضوية. يلا ماسك. يلا يلا. صمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وعلى رزقك أفطرت وصومي غد نويت. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. الله يثبت أجركم وأجرنا إن شاء الله ويتقبل الطاعات. شبعنا هذا السمك بقى كله راح أذبه. متوسخ هذا. يلا عادي عادي، تنظف تنظف. حرامات. يلا هسه نغسله. الحمد لله والشكر، سلامكم العافية. رمضان كريم. رمضان كريم عليكم، وعيد نوروز، سنة جديدة. عيد سعيد. عيد سعيد. سنة سعيدة. هسه شلون نخلي هذا بالچيس؟ بس خلي الشيخ. لازم تلزم لي هذا بالچيس. هسه بدت اطلاقات النارية. الشعبية. احنا عندنا اطلاقات نارية. كهرباء. طبعا هذا منظر مدينة دهوك بالليل، كلش حلو. عندهم اليوم احتفالات رأس السنة كردية. شوفوا اطلاقات النار يمكن ما تبين، بس هواية صعادات كل مكان بيه. هاي اذا تشوفون هاي قعدتنا هنا ما ادري يا ساعة، احنا على غفلة على الطاقات، يعني يجوز فد ساعة ساعتين نلم غراضنا ننزل جوا للسوق. درجة الحرارة هسه 11، يعني الجو بيه برودة بيه هواء، بس مو ذاك البرد القوي، يعني لو ماكو هوا يصير حلو. طب نقول بالخيمة؟ ماسة راح توقع الخيمة. راح وتقعدي هنا يم بابا. لا بعد ماكو. طبعا حبايب احنا هسه راح نلملم غراضنا وننزل للسوق، لان احنا يعني بس اليوم بدهوك نرجع الأربيل، فنريد نروح نشوف السوق، نشوف المناطق، شوف شكو ماكو، وبالليل إذا نريد نرجع نخيم هنا نجي نكمل تخييم، وإذا بدنا فندق بعد ما أعرف، هي بتبقى للظروف. خليكم ويانا، راح ناخذكم ويانا جولة نروح نشوف أسواق دهوك. شيل وياك فد شي، اخذ كوشات. بقى بس تسد الخيمة والهاي، ما ابي مي، ما ابي خلاص. السلام عليكم. إيه. أنا قلت هذا بعد ما يطلع صار أساس. والله زين. مصطفى لديكم لا خوف عليكم. بس ترى النار بفلوس. قديش؟ يلا خلصت هاي، لمهن كلهن مهيمن 7. يلا وين ليش هسه بعد شوي نفتحها. طبعا هذا السوق طلعناه من الانترنت، يفتح بس يوم الخميس، اسمه سوق ميدانكي، سوق الميدان، يفتح الخميس بالليل لحد ثاني يوم الجمعة الظهر. يعني ويا صلاة؟ حد صلاة الجمعة. والله يا بلاش. اخذ هاي الصفرة بلف. حضن طفل. حلوة اللوحات مصطفى. شوف ان مراية لوحة ناخذ. وين اوديها؟ سيارة. شلون ارجعها وياي ما استرى. حتى هاي طبلات حلوة. ها؟ هاي الطبلات هم حلوة. وين؟ لاني. ليش هاي الوحدة؟ هاي لوحة. المربعة. تقرب كم؟ ها؟ 30. إيه بوكسي. حلوة ذيك. ذيك وحدة. اريد غازو. غازو؟ هذا مشكل بيش. ما بي غازو. ها؟ طبعا هذا السوق كلش رخيص. كله بلف. بيش والله حدا مصطفى اسال. ها؟ هذا الفصالة مو عليه بس كبير. هاي أحذية بالا. ماركات كلهن ماركة. شو دواء؟ هذا مسدس مال ثقوب ثانوية؟ كاكاو هسه؟ لا هاي نعشة. لقيت غير واحد؟ ولا منظرة إيطالي مكرة قطعة وهزار، ولا منظرة إيطالي بينجو مكرة قطعة وهزار، ولا خالي عزيزي مكرة قطعة وهزار، قطعة وهزار. كاكاو طلقة وياه؟ ولا منظرة إيطالي مكرة قطعة وهزار، ولا منظرة إيطالي بينجو مكرة قطعة وهزار، ولا خالي عزيزي مكرة قطعة وهزار، قطعة وهزار. خب احنا نموت على هذا السوق، سوق الدعافيس. ايش قد اشترينا؟ اشتريت صينية زجاجية جام مراية كلش حلوة، وجدر ما ينشال من الثقل مالته، اثنيناتن ب5. جدر حتى قبغ ويده من هاي شلون طاوة. تروح تكمل قبل؟ يلا كمل يلا. المصيادة مال توم جيري. والله هذا خوش بايسكل حلو. هذا الارنب مصور يقول لك عليه. هذا ايه؟ هذا هولندي. اي الاوروبي. هاي جهالة يعني. بيش احنا يمنا ب 80 باربيل هنا بيش. انا حاطط صفر. 32 صغير. هذا خبو وهذا وين فدوة بيش هذا؟ هذا بيش؟ بيش ب 30؟ ناخذهم من ماسة بس وين نخليهم؟ لازم نسوي حديقة لورا. هو مال لا ايه. وين راح؟ ها مصطفى. ها شكو. شو اشتريت؟ لا تشتريت جاك واشتريت شو اسمه؟ جاك للسيارة اشتريت. شنو شوكليت؟ وهذا اشتريت شوكليت. بس شي كلش طيب. ها بيش؟ 1 ب 3 2 ب 5. صاير كتع على ام الحلاوة. لا لا يعني ترى والله مال ماسة. حتى قاعد تمشي تريدها. الطفلة تبكي وانت تعزف؟ لازم لكم ما تردون اعزف لكم؟ تعطيه اياه خطية. تفضل كابتن. شوف مهيمن ايش جاب لك؟ جبت الأرنبي. جيب لا، مهيمن، حول هنا مهيمن، حول. انا حكي مو حكي. حول مصطفى. وحدة انا وياك، وحدة انطيها مهيمن. وحدة انا وياك وحدة انت واني. شلون لبلبي؟ يسمونها هكا يسمونها. شلون كسور مصطفى؟ لا. مليان كسور. لا. وترى كم انا جايبين انتم؟ ترى طاسة لحم. لا. انا جبت والله. ما سواك فيها سنطيش، ما يمطيش يصمونه. يلا بس تطلع صمون يلا. غير هو خلينا نوصل. انطي مهيمن وحدة ماكو. هاك مهيمن. هاك. هو وخاشوكتي. ليبي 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 ليبي. انطي صمونه. هاي صمونه عنده. عندك ماخذ؟ افتحنا لبلبي مصطفى بدنا نشوف الطاسة. بسرعة خليه. هنا يمك على رجليك افتح. بوياي. مبروك. جيب خاشوقي. ياكلون بالخبز يمه. ايه. بويا باعي اللحم باعي الدهن. طيب والدهن. إيه هو كله ليه. كسور كسور. اي والله كسور على حاله. دير بالك يا معود. ها هيك بالله قلبه. شو قلب باعي؟ اذا حد كسور بأكثر من اللي. اكثر من اللبلبي. يلا خليكم ويانا حبايب. سولف لهم على هذا السوق. ها اول شيء اسم السوق، اسمه سوق ميدان. سوق ميدان كي هم بالكردي. ما هو ميدان، هم يكونوا يسموه ميدان. هذا يفتح يوم الخميس. من الخميس، يوم الخميس للجمعة يفتحها بالليل. ايه يفتح من 8 بالليل الخميس لحد 2 الظهر الجمعة. لا لصلاة الظهر. لا 2 الظهر بس اخر واحد الشيء الحجي قال 2 الظهر اخر شيء نعزل. يعني خلاص بعد ماكو احد بالسوق. ايه بس يسطر كل شيء، يعني احنا طبينا كل شيء ما نريد نشتري، بدنا نتفرج. دبينا 75,000. والله يعني فلس ونص، فلس ونص. انا انصحكم يا هو اللي يجي لدهوك وعنده بيته هنا يعني خميس على جمعه يجي يزور هذا السوق. هذا السوق. سوق ميدان كي كلش حلو، بحيث يعني تخيلوا اكو غراض اسعارها كلش فلس ونص. واحنا هسه شنو صار لنا ساعتين مرة 3 بالسوق وطلعنا، واكو بعد هسه قاموا يفتحون. حتى اثاث مستعمل بيه. بعد تخيلوا تدرون ايش لقيت بيه؟ لقيت جيك. انا جيك سيارتي ما عندي، السيارة ما بيها جيك. جيك اصلي. لقيت جيك اصلي مالتها، عملت عليها بالفيسبوك مستعمل ب 35,000، اخذته منها 15,000. ايه هو والسبانه مالته واليده كلها كاملة. ابو مصطفى كومة لم عدد. خرب انه اخذت هذا الطلقة. زين مصطفى شوفهم هاي الغزال. الغزال مسرح ينطش. خلي هذا على الدشبون. هذا غزال. طبعا شو اسمه هذا اشتريته هديه لامي. بس هي اكيد اني ما راح انشر الفيديو الا انطيه اياه وبعدين انشر الفيديو. هذا غزال؟ اي. وما تخاف من الغزال. وهذا غزال ثاني، هذا غزال قاعد. هو وزوجته. بس ما عندهم اطفال، متزوجين جدد، عرسان جدد ذولا. شو تقولون حلو هذا اذا كلش نعطيه حلو. للحجيه؟ بس انا راح انطيه اياه، يلا انشر الفيديو. كشك. اي. كلش حلو. والله حبيتهم ذولا. يلا خلي. يلا ذرية صالحه ان شاء الله. يلا خليكم ويانا نكمل باقي الفيديو. اريد اكل لان مصطفى. ها مين مصطفى؟ ما ها لحق وياك. ها. يلا bye bye. bye bye. ما حبايب طبعا هسه اجرنا فندق بدهوك بالسوق، يعني بال center. زين هاي كل شي بيه. هاي الغرفة 4 أسرة أخذناها ب30,000. مصطفى ومهيمن راحوا يجيبون لنا أكل. طبعا احنا ليش أجرنا فندق؟ لأن صارت مطر كلش، يعني قامت تمطر برا، وبعد يعني ما بينا حيل، افترينا بالسوق وما صورت اني، يعني لان التهيت اشتري شغلات وهاي، فصارت يعني مطر وباردة، قلنا خلينا نفوت بالفندق. ان شاء الله غير مرة نخيم لكم بالصيف. طبعا الفندق كلش حلو ونظيف.